في هذا الفيديو جمعت بعض الارقام القياسية ديال اليوتيوب. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، الا ما كنتيش متبعني دير ليا متابعه وما تنساش دير like للفيديو الى عجبك، شكرا. اكبر مقطع من ناحية المشاهدات هي اغنية Baby Shark، وجابت اكثر من 11 مليار مشاهد، بالرغم من اننا غير 7 المليار فوق الارض. وهذا اقصر فيديو في يوتيوب، فيه واحد جزء من الثانيه، غير كتخدمو كيحبس في البلاصه. جيمس هو اكثر واحد خسر عدد المشتركين، بحيث خسر 1 مليون مشترك في 24 ساعة فقط. ويل فان دي بار كيحط فيديو كل دقيقة وعنده في القناة ديالو 2 مليون فيديو. مستر بيست بعد ما حل القناة ديالو ديال ال gaming وصل ل 10 المليون مشترك في 200 يوم، وكتعتبر اسرع قناة كتوصل ل 10 المليون مشترك. اكثر مقطع جايب dislikes في يوتيوب هو مقطع ديال Rewind وفيه 20 مليون dislike. اغنية Despacito فات 49 مليون like كاكثر فيديو اعجابا في اليوتيوب. قبل 17 سنة علق ماركو على فيديو، وهذا خلاه يكون هو صاحب اول تعليق في اليوتيوب. اول شخص يوصل ل 50 مليون مشترك في اليوتيوب هو بيوديباي، وبقات القناة ديالو اكبر قناة من ناحية عدد المشتركين لمدة 5 سنين. ومن بعد جات قناة T-Series وفاتو، ولات هي اول قناة توصل ل 100 مليون مشترك، وهي الاكبر من حيث عدد المشاهدات. ما بقى لها والو توصل ل 200 billion views. وهذا اول مقطع تنشر على يوتيوب من 17 سنة، ومول الفيديو هو مؤسس يوتيوب شخصيا. وايضا كيتعتبر اول مقطع كيوصل ل 10 المليون تعليق. الى وصلتي نهاية الفيديو ما تنساش دير like، متابعة، وشكرا.